السلام عليكم. في الفيديو تاع اليوم راح نديرو كيفاش نبرجو ان سيت ويب اون يوتيليزون ان هيبرجور غراتوي. بون في هذا الفيديو راح نخدمو بويب هوست. بون انا عندي السيت تاعي خدمو في السيرفر لوكال هوست تاعي. هذا هو جبتو البيرو بروجي، وهذه لا باز دو دوني تاعي درت لها اكسبورتي من بي اش بي ماي ادمين. بون نجي هنايا لجوجل، واش ندير 00 ويب هوست، يخرج لي هاد السيت، ندخل فيه، ندير سانسكرير، يقول لي اكتب الايميل تاعك والمود باس. هذا باش تنسكري. بون اكتب ايميل باين، اكتب الايميل تاعك gmail.com. المود باس دير مود باس اللي ما تنساهش. سين اب. بون فييكول كوشي هذوكا سويفون، زيد هادي فاليدي. دونك راني نستنى في الانسكريبسيون تاعي. دونك على حساب لا كونيكسيون تاعك. بون او تفتح لي السيت هنايا، تفتح لي السيت هذا جو بريميوم، تدخل هنايا. بون اتون نشوف مي سيت ويب. بون نروح نشوف اللين تاعي وجاني هنايا باش نكونفيرمي الكونت تاعي. فيريفي ليميل، هذا باش نكونفيرمي الكونت تاعي. يدخل هنايا، نستنى échec de vérification de l'email, renvoyer le lien de confirmation, email de confirmation envoyé. bon زاد جاني، نزيد نكونفيرميه اللين هذا وراه لين بونجور هذا صالح. بون نزيد ناكتواليزي هنايا. قريب مشى. لا يشاك يجي شغل فيريفي الايميل، فيريفيكاسيون ايميل فيريفي. بون نزيد سي حتى لي يمشي. عاود نولي هنايا ويب هوست، هذا نبعثولي نو مشي هنا. عاود نجي الفيديو هذا هذا فيريفي الايميل، ايميل دي فيريفيكاسيون، ايميل فيريفي. بون غادي نسيستي حتى لي يمشي دوك. رونفواي ليان دو كونفيرماسيون، اكتواليزي سوا لو ليان ديجا رونفواي لو ليان. اوكي بعث لي ليميل، زيد بعثوا لي ميساج دوكا pour vérifier votre email. هكذا ان شاء الله يمشي. ولا صامت هكذا. كونسير سيت ويب، لو نون دو سيت ويب تاعك انا نسميه طاهر ويب، سميتو هكذا. لو مود باس بون انا ما نبينوش، دير مود باس اللي حبيت. انا اكزومبل راح ندير مود باس، دير مود باس اللي تشفى عليه ماشي اللي يعييك من بعد. هكذا مود باس، دير كريي. بون ما قبلوش. لو نيم طاهر ويب، طاهر داف هكذا ديفلوب. كريي، نستنى شويه دوك يجي كونيكسيون شويه ثقيله. بيان اني اكسيديت للسيت تاعي. هكذا اكسيديت للسيت تاعي، دقيقه برك. اون فوا اكسيديت للسيت تاعي، نجي هنا ويب سايت ماناجر، نطلع الداتابيس قبل هي الاولى، نطلع لا باز دو دوني تاعي. دوكا تجي كونيكسيون سيرفر، دونك نجي هكذا نطلع لا باز دو دوني. ابري نطلع لي فيشي تاعي.
مازال ما جاتش. داتابيز ماناجر هكذا جيت لاباز دو وين نسيري لاباز دو دوني تاعي. نوفيل باز دو دوني نسميها بروجي اوتيليزاتور، انا نسمي روت. والمود باس دير مود باس اللي تشفع عليه. مود باس ماذا بيك يكون ساهل. هكذا دير مود باس تشفع عليه. سير هنا هذه مهمة بزاف. المود باس هذا لازم تشفع عليه، دبر راسك. بون لا باز دو دوني تاعي راهي تكري، دونك انا نربح الوقت نروح نطلع لي فيشي. نجي هنا جيستيونير دي فيشي، نجي جيستيونير دي فيشي تاعي باش نطلع لي فيشي. تيليشارجي دي فيشي مانتونون، télécharger des fichiers maintenant. Le direction. Bon, راح نشوف لا باز دو دوني تاعي وراهي واصله. بون ام لي فيشي طلعوا، ام هذا وجدت عليه فيشي باز دوني توجد. تيليشارجي دي فيشي مانتونون، هذه نحتاجها انا. تيليشارجي دي فيشي مانتونون. دوك نطلعوا لي فيشي تاعنا فايل ماناجر. بون لا باز دو دوني سي بون ناكسيدي ليها. نجي هنا نفتح بي اش بي ماي ادمين. بي اش بي ماي ادمين. بون بي اش بي ماي ادمين اوكي. انا ابويت دخلت على بي اش بي ماي ادمين، هذا نخليه. نجي هنا نطلع الدوسي تاعي. بون انا نطلعو فيشي بوان زيب، بعدين نديرلو اكستراكت. دونك نجي البروجي هذا نديرلو اجوتي على الارشيف بوان زيب اوكي. نستناه يدير اكستراكت ونولي. اون فوا البروجي خلاص درنا له اكستراكت، نعاود نجي هنايا ندير نيو فولدر. فولدر نسميه بروجي 1 كرييت بروجي 1 ونستناه يطلع. بون لالو ماركيتو داتابيس تاعي راهي واجده. هاي الداتابيس ندخل هنا في الداتابيس تاعي بروجي، في البروجي هنايا. بون دوك كي دخلت لاباز دو دوني تاعي نروح ندير امبورتي. بون لاباز دو دوني تاعي انا غلطت قبيله قلت لكم امبورتيتها، نو ما امبورتيتهاش. نجي لهنا نجي اللوكال هوست تاعي، لوكال هوست بي اش بي ماي ادمين. نشعل السيرفر لوكال تاعي. بون ندير هذه نعاود نولي. بون هكذا لي فيشي تاعي قاع واجدين. هاو البروجي، هاي لا باز دو دوني تاعي. نعاود نولي للويب هوست تاعي. هنا راني في الويب هوست. بون هنا راني في اللوكال هوست، ما ندخلش اللوكال هوست. لا باز دو دوني تاع اللوكال هوست. بون دخلت في لا باز دو دوني تاعي تاع الويب هوست. واش راح ندير؟ شوازي ان فيشي. نجي هنايا وين نجي لومبلاسمون هذا بروجي، هذه هي لا باز دو دوني تاعي بو اس كيو ال. وندير اكزيكوتي، ندير اكزيكوتي نستناها تطلع. نولي الفيشي جيستيونير هذاك الفايل ما صرا والو. عاود اكزيكوتي هنايا. بون فاسي هذه عاود دخل هنايا. دونك ندير نيو فولدر نسميه بروجي. نيو فولدر نسميه بروجي كرييت. توجور ما جاش. بون نزيد نسيي. تيليشارجي maintenant دي فيشي. بون هذو ايميل فاصيهم. بون هكذا ودخل نيو فايل سميه بروجي 1 باش يكون كيف مع الفيشي تاعي. كرييت تكريا. ندخل داخل بروجي 1 دو كليك داخل بروجي 1. بون دوك لازم نطلع فيشي ابلود فايل سيلكت فايل. نروح نسيليكتي الفيشي زيب هذاك اللي كرييتو وراه بروجي 1.
هكذا ابلود وبدا يطلع لا باز دو دوني تاعي غادي تطلع. نستناوهم غادي يطلعون عاود نولي ليكم. بون انا عاود وليت الفيشي عاود طلع لا باز دو دوني طلعت. دونك دوكا كلش هو بيان. دوك نروح نموديفي برك في الكود تاعي، ماشي نموديفي الفيشي هذا راهو بوان زيب نديرلو اكستراكت نستناه يجي. هذا فيشي بوان زيب شا ندير له اكستراكت اكتواليزي. بون هو طلع فاسيت لا باز دو دوني مي معليش ماشي بروبليم. هذه تاع اللوكال هوست خلاص. عاود جي تيليشارجي دي فيشي مانتونون تيليشارجي دي فيشي مانتونون. دوك يعاود يدخل. بون هذا هو بروجي 1 هذا هو بروجي 1.zip نديرو اكستراكت ما يطولش تمثل يدير اكستراكت كلوز. دونك هذا هو الفيشي تاعي بروجي 1. ندخل في بروجي 1 ماشي بروجي 1.zip جيستيونير دي فيشي. نجي هنا داتابيز ماناجر. دوك تدخل ندخل البروجي تاعي بون تشوفوا هنا النود لا باز دو دوني اليوزر هذا هما تاع لا باز دو دوني تاعي. دونك انت تجي هنا باش نموديفي لا كونيكسيون تاعي. بون نجي فيشي هذا بروجي 1 نكليكي دو فوا ندخل زاد جاني بروجي 1 نزيد ندخل PHP connexion.php. بون لوكال هوست خليه كيما هو. روت تجي دير في بلاصتو هذا لوتيليزاتور او لوتيليزاتور دير هذا كوبيي. هذا نديرو له كوبيي. بون بلوك البيسي تخيفها برك. بون بيسي بلوكر سي بون. هذا كوبيي نجي لا باز دو دون نجي هنايا نفاسي روت كولي لا باز دو دوني نيم تاعها هاهو. تجي ديرها هنا. بون في ليسباس هذا واش ديروا لاش فيتو نهار اللي كرييتو لا باز دو دوني تاعكم درتو مود باس قلت لكم شفاو عليه امبورطون. هنا دير المود باس تاعك. بون انا بعدا ندير المود باس تاعي سيفي كلوز. لازم ندير المود باس. نجي الفورنيسور اب برودوي هذه ثاني داير فيها كونيكسيون بي دي يو. نجي هنا دي بي نيم تاع لا باز دو دوني فاسي بروجي نيم دي بي نيم. جيب هاد لاباج ديرها هنايا نحروت ودير لوتيليزاتور تاعك وهنا المود باس. بون انا ما عنديش المود باس بعد نديرو وحدي. دوك انت لازم دير المود باس تاعك. هنا المود باس البويلاني قلت لك اش فعله سيف اكلوز. بون انا ندير المود باس نعاود نولي. بون ابري ما اجوتيت المود باس في لا كونيكسيون تاعي هنا في اد برودوي تاع بي دي يو. وهنا كي نولي اون اريير ابجريد اجوتيتو في connexion.php. بون مود باس على باز دو دوني هالي كرييت لا بي دي دي تاعك لاش فيت درت روت ومن بعد المود باس قلت لك اش فعليه. دونك خلاص هنا لا باز دو دوني هنا لي فيشي سي ريغلي سي بون. دونك تحب تشوف السيت تاعك ادخل هنايا ابري روح بروجي 1 زيد بروجي 1 ماشي بروجي 1.zip زيد بروجي 1 زيد PHP client.php نكليكي على client.php بيان طلع لي السيت تاعي. بون دوكا تحب تمد لواحد صاحبك ولا جارك باش يشوف السيت تاعك تعطيلو اليان هذا هو يدخل يصيب السيت تاعك هذا. هكذا نكونوا ابرجينا ان سيت في ويب هوست غراتويتمون. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا ميثود. نتلاقاو فيديو واحد اخر ان شاء الله.